وهاي أطيب تحلاية للسهرة صارت جاهزة. كب كيك الكنافة بحشوة الكريمة وبنكهات جدا جدا طيبة ومميزة، وكمان هاي ال cone الرائع بشهي. يلا نكفي السهرة. رح اجيب شعر الكنافة، رح اضيف ملعقة سكر بودرة من الزبدة وافركهم مع بعض. بنحاول نرصهم شوي، ورح يدخلوا على فرن حامي درجة حرارة 180 حتى ياخذوا لون. ما طلعت معي من الفرن، شوفوا شو المنظر الحلو. وهي الكب كنافة رح نسقيهم بالقطر. هلا رح احضر الحشوة. جبت كريمة خفق، رح اضيف تقريبا ملعقتين من السكر البودرة، شوي من الفانيلا البودرة. رح اقسم الكريمة قسمين او ثلاثة حسب. قسم رح نكهه بمعجون الفستق الحلبي pistachio powder، والقسم الثاني حط له قشطة على نكهة الشوكولاتة، شوي من الكاكاو. رح ندخلهم شوي على البراد يبردوا بين ما يجي وقت التزيين.